بيي بيي. يا سلام على الرغوة ما أزكاها. سلام على الرغوة ما أزكاها. أنا فعليا بدي أنسى كل الليمونادات اللي عملتها قبل هيك. فعليا بدي انسى كل الليمونادات اللي عملناها قبل هيك، ما عدا لبنان عشان بحبها كثير. الا لبنان لانه انا من لبنان. ولكن هذه أطيب إشي ممكن تشربوه. هيدي اطيب اشي ممكن تشربوه. تشربوه في فصل الربيع. تشربوه فصل الربيع. وبنقول بسم الله. روح انتعشت. روح انتعشت. ليموناضة بالاسباني يعني ليموناضة. ليموناضة بالعربي هي نفسها. اثنين مكون. اثنين مكون بيعطيني اطيب ليموناضة في التاريخ. بيعطينا اطيب ليموناضة بالتاريخ جربناها. بدي ليمون اخضر، 4 حبات كبار او 6 من الصغار. بدنا ليمون 4 حبات كبار او 6 صغار. واختياري ليمونه صفراء. اختياري الليمون الصفراء. حاول قدر الامكان اخذ من الابيض لانه هو اللي فيه المراره. قدر الامكان ناخذ الابيض لانه فيه المراره. بقصها نص.